العيد فرحة، وأجمل فرحة، العيد فرحة وأجمل فرحة، تجمع شمل قريب وبعيد، سعدنا بيها بيخليها، سعدنا بيها بيخليها ذكرى جميلة لبعد العيد. سعدنا بيها ده من زمان قوي يعني حقيقي، سعدنا بيها لا ما افتكروش يعني. سعدنا بيها ما خدش بالي منها، ما خدش بالي منها. سعدنا بيها مخرج فيلم الخطايا، ما اعرفش مين سعدنا بيها. بردك صبوجي وطمطم، اغنيه صفاء ابو سعود. سعدنا بيها ده افتكر دي اغنيه تقريبا، اغنيه فيها سعدنا بيها بتاعت صفاء ابو سعود. اخر معلوماتي عن سعدنا بيها صفاء ابو سعود اللي بتغني له صفاء ابو سعود في اهلا بالعيد. سعدنا بيها ده كان مخرج الاغنيه تقريبا. سعدنا بيها طبعا الاغنيه العيد صفاء سعود، بس ما اعرفش مين سعدنا بيها بالظبط يعني. انا حاولت لحد ثالثه اعدادي كده اعرف مين هو بس ما عرفتش للاسف. سعدنا بيها ده اللي غنته صفاء سعود في اغنيه العيد، اللي بتغني اهلا بالعيد مع صفاء سعود، او مكان صفاء سعود حاجه كده. كان في اغنيه صفاء سعود بيغني اهلا اهلا بالعيد، مرحب مرحب بالعيد، ايه ايه.